ايه ده؟ ده ايه؟ ده ايه؟ ايه ده؟ تقدري تقولي لي ده ايه يا خاينه؟ يا ايه؟ بتجيب الفلوس لا دي يا منين؟ محمد ما تقوليش كده، مش انا اللي اتقال لي كده يا محمد بعد العمر ده كله. ايه ده؟ ايه ده؟ دهب؟ قلت لي هتروح عند ماما. اه يا محمد، يعني على الساعة 3 كده او حاجة ان شاء الله، يعني احتمال اخر عندها شوية. هستناكي. يا محمد لا، يعني ممكن على الساعة 3 كده او حاجة. يعني ما استناكيش يعني؟ لا كل انت ما تشغلش بالك بيا. طب والنبي يا ناد في قميص جوه كده اكوهولي. اكويلك انهي قميص طيب؟ الكحلي ولا الابيض؟ الابيض. هي ناقصة عطلة. ماشي. بيس دهب. ايه ده؟ ايه كل ده؟ ايه ده؟ وهتيجي الساعة كام؟ هخلص وهاجي يا محمد. نهار اسود. فلوس. لا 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 لا. ايه ده؟ ايه ده؟ لا لازم افهم الحكاية دي. في حاجة غلط. في حاجة غلط. مش معقول. مراتي. طويت لك القميص يا محمد، في حاجة تانية؟ لا تسلمي يا ناهي، تسلمي. هي يا محمد كويت لك القميص وظبطت لك كل حاجه، والاكل عندك جوه في التلاجة. ماشي. اروح بقى انا بقى لماما. راحة فين؟ طب تعالي بس، تعالي اقعدي. ايه؟ عملت لك كل حاجه. كويت القميص كويته وظبطت الدنيا. انت مالك في مش قادره والله. في ايه بالظبط؟ بتهد والله، تعبان من علاج لجنيز. انت عارف بقى ماما ملهاش في اي حاجه، ولا في تليفونات ولا نت ولا اي حاجه. مصدق وتشوفني. فبروح هناك. ما رنتش عليك ولا حاجه؟ التليفون كل شويه عمال يرن. من تليفوني انا؟ لا ماما مش بتعرف ترن، ممكن يكون رسايل يعني. حد بيرن ممكن مثلا من عندك كده. التليفون. طب ما ردتش ليه يا محمد عليا؟ ممكن يكون ماما. لا ده صاحبتي. جارة ماما هناك. طب وانتي اما رايحه لماما حاطه احمر وحاطه حاجات ليه كده يعني؟ ملهاش لازمه يعني. مش حاطه حاجه يا محمد، ده هو زبده كاكاو كده، حاجه كده ترطيب شفايف بس، مفيش حاجه. تمام. ولا حاطه كحله ولا حاطه ايشاد ولا اي حاجه خالص. تمام والله. خير. عايز بس اعمل دقيقه من عندك عشان مش معايا رصيد. لا من التليفون التاني. وريني كده. ده ايه؟ ده ايه؟ ايه ده؟ تقدري تقولي لي ده ايه يا خاينه؟ يا ايه؟ بتجيب الفلوس دي لا منين؟ يا محمد ما تقوليش كده، مش انا اللي اتقال لي كده يا محمد بعد العمر ده كله. ايه ده؟ ايه ده؟ دهب؟ انت بتجيبي دهب؟ ايه ده فيس؟ ده بتاعتي. بتاعتك؟ دهب فيس فلوس موبايلات. شغاله ايه؟ شغاله. انت بتعملي ايه اصلا؟ يعني ايه يا محمد؟ يعني ايه يا محمد؟ انت بتجيبي الفلوس دي منين؟ بتجيبيها منين؟ اشرب من دمك. بتجيبيها منين الفلوس؟ لا يا محمد الحاجات دي بتجيبها منين؟ يا محمد اسمعني طيب، افهمني. انت ليه متسرع الرد كده؟ افهم ايه؟ افهم.
افهم ايه؟ انت ما حاجات بيبقاش صاحبتي، معاكي فلوس. حاجات صاحبتي. ده انا مش معايا فلوس. ده انا شغلانتي ما تجيبش كل ده. صاحبتك ايه؟ انت لسه هتكدبي؟ صاحبتي شايله معايا الحاجه دي قالت عشان جوزها بياخدها يبيعها. كدابه. انا كدابه؟ انت كدابه. بص عليك يا محمد، كدابه. بعد العمر ده كله تقول لي الكلمه دي؟ كدابه. كدابه. بتجيب الفلوس دي منين؟ مين اللي بيديك الفلوس دي؟ انطقي. انطقي اللي اشرب من دمك. يا محمد ما تفهمنيش غلط بقى وما تقولش الكلمه دي تاني. بقول لك ايه؟ هي على لساني دلوقتي. انت طالق بالتلاته. لا يا محمد. بس انت طالق بالتلاته. انت ما صمتنيش يا محمد هتندم والله العظيم بقى. انت ما صمتنيش. الو، تعالى شوف اخوك عمل ايه معايا. انا بعد ده كله العمر ده كله يقول لي الكلمه دي؟ او معاك خد. هو هيحلك؟ هو هيقول لك كلم اخوك الاول ما تتسرعش في الرد. تقدر تقولي لي ده ايه؟ قولي لي ده ايه؟ الو. ايه يا ابني؟ بص عليك. ايه؟ انت بتقول ايه؟ وازاي ما تقوليش حاجه زي كده؟ بعد ايه يا ابني؟ انا طلقتها.